بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، والنهاردة هنكمل كلامنا عن الأناجيل الأربعة كوثائق تاريخية. في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، يبقى أنت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. في كتاب مهم جدا اسمه مدخل إلى الكتاب المقدس، تحليل لأسفار العهدين القديم والجديد، طبعت دار الثقافة لمجموعة من المؤلفين. أنصح بشدة بقراءة هذا الكتاب. ومعاه كتاب آخر اسمه تاريخ الكتاب المقدس لستيفن ميلر وروبرت هوبر. اقتبست من هذا الكتاب الآخر كثيرا جدا. نقرأ بعض الاقتباسات من كتاب مدخل إلى الكتاب المقدس. صفحة رقم 408 بيقول: ربما كانت بشارة مرقس هي أقدم البشائر الأربع، وقد كتبت فيما بين 65 ل 70 ميلادية قبل تدمير هيكل أورشليم، ويبدو أن كلا من متى ولوقا قد استخدم إنجيل مرقس. فهي دي فكرة الإزائية، المصادر الأربعة. مرقس كان مصدرا لمتى ولوقا، وبعدين متى له مصادره ولوقا له مصادره، وفي مصدر رابع اسمه كيو متى ولوقا نقلوا منه برضه. اقتباس آخر في غاية الأهمية، وركز لأن هذه الاقتباسات اللي فيها معلومات نقدية تاريخية قليل لما تلاقيها في كتب باللغة العربية. فهنا في الصفحة رقم 396 بيقول: لا يدعي الإنجيل، اللي هو هذا الإنجيل، أن كاتبه هو متى، إلا أن التقليد المبكر يؤكد أن متى هو الكاتب. زي ما قلنا أقدم واحد هو إرناوس أسقف ليون، يأكد زي ما يأكد، لكن جاب الكلام ده منين؟ ايه مصادر معلوماته؟ هنا بيقول لك ايه: ونحن لا نعلم عنه الكثير. يعني حتى لو احنا قلنا ان كاتب هذا الانجيل هو متى العشار اللي اسمه لاوي بن حلفي، احنا نعرف ايه عنه؟ ونعرف ايه عن المصادر اللي هو استقى منها المعلومات اللي دونها في الانجيل؟ نحن لا نعلم عنه الكثير. اقتباس اخر في صفحة 397: نحن لا نستطيع أن نحدد تاريخ كتابة البشارة، اللي هو هنا يقصد كاتب إنجيل متى. ودي نقطة في غاية الأهمية. هم العلماء بيعرفوا منين الإنجيل ده اتكتب إمتى؟ الأغلب بيعرفوا من خلال استقراء بعض التفاصيل اللي ما بين السطور المدونة في الأناجيل. يعني تفاصيل معينة قالها كاتب إنجيل لوقا، بنقدر نستقرئ من هذه التفاصيل ان بما ان كاتب إنجيل لوقا وصف المكان الفلاني بالطريقة الفلانية، او قال ان الحاكم الفلاني هو اللي كان بيحكم في الوقت ده، يبقى ده معناه ان هذه الثقافة والمعلومات هي اللي كانت سائدة في الرينج ده في التوقيت ده. فيبقى ده معناه ان غالبا كاتب إنجيل لوقا كتب إنجيله في الفترة الزمنية دي. فبالتالي كمان مرة بأكد ان مفيش أدلة قطعية على تاريخ تدوين هذه الكتابات، لكن في دلالات وإشارات ما بين السطور العلماء من خلالها بيقدروا يقولوا ان غالبا الكتابات دي اتكتبت في الرينج ده. في نقطة في غاية الأهمية خدوا بالكم منها، ألا وهي ان لو أغلب العلماء بيقولوا ان كاتب إنجيل مرقس او ان هذه الوثيقة اتكتبت ما بين 65 و70 ميلادية، والمعلومات التقليدية عن مرقس اللي هو المفروض انه تلميذ بطرس او تلميذ بولس او واحد من السبعين، لو هذا الشخص التقليد بيقول انه مات قبل سنة 65 او قبل سنة 70، يبقى غالبا الشخص اللي في التقليد لا يمكن يكون هو كاتب هذا الإنجيل، لأن الإنجيل ده اتكتب بعد وفاة الشخص حسب التقليد. النقطة دي مهمة، وإنه بيشير إليها أحيانا كثيرة بعض النقاد، إن الدليل إن متى مش هو اللي كتب هذا الإنجيل، أو الدليل إن بطرس مش هو اللي كتب هذه الرسالة،
ان في ادلة داخلية ما بين سطور الرسالة بنقدر نفهم ان هذه الرسالة اتكتبت في وقت متأخر، وكان بطرس مات اصلا وقتها، فمستحيل يكون هو الكاتب. ايضا زي ما اشرنا قبل كده ان المعلومات التاريخية اللي احنا بنعرفها عن تلاميذ ورسل المسيح، لما نيجي نحاول نستشف شخصية الكاتب ما بين السطور اللي هو كتبها، نقدر نقول مثلا على سبيل المثال كاتب انجيل يوحنا بيحتوي على لغة وثقافة وبارع وهكذا، رغم ان يوحنا مكتوب عنه في اعمال الرسل انه انسان عديم العلم وعامي. ازاي الانسان عديم العلم والعامي كتب هذا الكلام؟ المسيحي هيقول لك بوحي من الروح القدس. اذا كان الاشارة للوحي بيحل بعض المشاكل، فهو بيوقع المسيحيين في مشاكل اخرى، غير ان هذا ادعاء الكتاب نفسه لا يدعيه اصلا. فهنا الاقتباس بيقول: نحن لا نستطيع ان نحدد تاريخ كتابة البشارة الا انها لابد ان تكون قد كتبت بعد ان كتب مرقس بشرطه. فلو احنا قلنا ان مرقس كتب ما بين 65 و70، يبقى اكيد متى كتب بعد هذه الفترة. هنا بيكمل وبيقول: حيث ان متى كان حسن الاطلاع على بشارة مرقس، إلا أنها لا يمكن أن تكون قد كتبت في وقت متأخر، لأن المشاكل الخاصة بالمسيحيين من أصل يهودي والتي يعالجها الإنجيل كانت تفقد أهميتها بمرور الزمن. فهو عاوز يقول لك احنا بنستشف من هذا الكتاب انه اتكتب علشان يعالج مشاكل المسيحيين اللي من أصل يهودي. وخلوا بالكم بشكل عام احنا هنعرف ان اغلب المسيحيين يا اما كانوا من اصل يهودي يا اما كانوا من اصل وثني، واغلب العلماء بيقولوا ان كاتب هذا الانجيل كتب انجيله موجها لهذه الطائفة المسيحية اللي من اصل يهودي. فهو بيقول بما ان احنا بنلاحظ ما بين سطور هذا الكتاب انه موجه لحل هذه المشكلة، فلا بد ان هذا الكتاب ما اتكتبش متأخر قوي، لان كل ما الوقت كان بيتأخر كل ما مشكلة المسيحيين اللي من اصل يهودي اهميتها بتقل. فبالتالي امتى الكتاب ده اتكتب؟ هو اكيد ناقل من انجيل مرقس. لما بنقارن ما بين الاتنين بنلاقي ان متى نقل من مرقس، يبقى اكيد متى اتكتب بعد مرقس، لكن لا يمكن يكون متأخر قوي، لان متأخرا مشكلة المسيحيين اللي من اصل يهودي بتقل. فاكيد كاتب هذا الانجيل كتب الانجيل في فترة لما مشاكل المسيحيين من اصل يهودي كانت مهمة. اقتباس اخر في غاية الاهمية في الصفحة رقم 417 بيقول: كتب هذا الانجيل، اللي هو المرة دي بيتكلم عن لوقا، عن كتاب انجيل لوقا، كتب هذا الانجيل بواسطة طبيب يدعى لوقا. الكلام ده احنا بنعرفه منين؟ الكلام ده هو السائد في التقليد، ان احنا لما نيجي ندور على الاشخاص اللي اسمهم لوقا بنلاقي ان في واحد اسمه لوقا الطبيب مذكور في رسائل بولس. فبالتالي هو بيقول ان هو بيرجح يعني ان كاتب هذا الانجيل هو طبيب يدعى لوقا، ولوقا ده كان صديقا وزميلا للرسول بولس. الكلام ده في كولوسي وفيلمون وتيتوس. وبعدين بيقول: ولم يكن لوقا احد شهود العيان لحياة يسوع. الدليل على الكلام ده ايه؟ انجيل لوقا نفسه 1:1-4، الفقرة اللي احنا قريناها في الفيديو اللي فات. ويقول التقليد انه كان امميا وانه ظل بدون زواج وعاش حتى بلغ 84. مش مهم، لكن في النهاية كاتب انجيل لوقا، وده اللي عليه اغلب المسيحيين، ان كاتب هذا الانجيل هو نفسه اللي كتب سفر اعمال الرسل. فبالتالي من هو كاتب السفرين دول؟ في الغالب هو لوقا الطبيب اللي كان تلميذ لبولس. يبقى ده معناه ايه؟ معناه رقم 1 انه مش شاهد عيان، رقم 2 انه تابع لبولس. اقتباس اخر في غاية الاهمية في الصفحة رقم 428 بيتكلم المرة دي عن انجيل يوحنا. بيقول: ليوحنا طريقته الخاصة في تناول حياة واعمال يسوع. له كده التاتش الخاص بيه،
والكلام ده قريناه في اول فيديو من الترجمة اليسوعية، ان كل واحد من كتبة الاناجيل بيصبغ قصة يسوع بصبغته الخاصة. هنا بيقول: وقد أدت رواياته المستفيضة التي جاءت في إنجيله عن أقوال يسوع إلى أن شعر البعض بعدم دقة إنجيله. الراجل ده شكله كأنه بيألف. وإلى وقت قريب كان الكثير من الدارسين يعتقدون أن إنجيل يوحنا كتب في زمن متأخر حوالي سنة 100 ميلادية، وأغلب العلماء ما زالوا على هذا القول، إن إنجيل يوحنا هو آخر الأناجيل كتابة واتكتب في أواخر القرن الأول الميلادي، وأنه أكثر الأناجيل بعدا عن الصبغة اليهودية. فده معناه برضو ان الكاتب لا يمكن يكون هو يوحنا الحواري اللي من اصل يهودي عبراني، وانه قد استخدم الاخرين اللي هم متى ومرقس ولوقا، ولم يكن هو نفسه شاهد عيان، بما انه نقل من غيره يبقى اكيد هو مش شاهد عيان، وان هذه الكلمات لم تكن كلمات يسوع حقيقة. وعليه نكون امام مجموعة من الافكار عن يسوع كتبها مسيحي من الاوائل، وده منطبق على باقي الاناجيل. دي افكار ناس مسيحيين. احنا قلنا ان اصل المعلومات المدونة في الاناجيل روايات شفهية. هذه الروايات الشفهية تفاعلت مع الجماعات المسيحية المبكرة، وبعدين لما وصلت الكتبة بتوع الاناجيل كل واحد حط كمان التاتش الخاص بتاعه. اقتباس اخر في غاية الاهمية صفحة 428 بيقول: لدينا في الانجيل نفسه اللي هو انجيل يوحنا مفتاحا يوضح اسم كاتبه، او مفتاحا يوضح اسم كاتبه، او من قدم مادته على الاقل، فهو التلميذ الذي كان يسوع يحبه. الكلام ده مكتوب في الانجيل نفسه، بنستشف منه ان كاتب الانجيل هو التلميذ الذي كان يسوع يحبه. طب ده انهي واحد؟ في بعض الناس بيقولوا ده اكيد يوحنا بن زبدي التلميذ اللي يسوع كان بيحبه، رغم ان الاناجيل كلها ما بتقولش ان يوحنا بن زبدي هو التلميذ الذي كان يحب يسوع. ده في تلميذ من تلاميذ يسوع اسمه لعازر، الاناجيل بتقول بشكل واضح ان يسوع كان بيحبه، وكذا مرة في الانجيل انظر كيف كان يسوع يحبه. فيبقى كون ان الانجيل بيشير الى ان كاتبه التلميذ الذي كان يحب يسوع من خلال الاناجيل الاربعة، ده مش اجابة واضحة ان التلميذ الذي كان يحب يسوع يبقى بالتأكيد فلان. لا، ده مش واضح. وقد اقر الكثيرون كما فعلت الكنيسة الاولى انه كان يوحنا اخو يعقوب. الدليل القطعي على كده الذي رغم أنه كان كثير الورود في باقي الأناجيل إلا أنه لم يذكر بالاسم في إنجيل يوحنا. وده يعني بيقول لك أصل هو كان مكسوف ما كتبش اسمه. طب وباقي كتبة الأناجيل ما كتبوش أساميهم؟ طب وبعدين هم ما كتبوش أساميهم، انتوا عرفتوا منين بقى مين اللي كتب؟ ايه الدليل الخارجي التاريخي اللي دلكم على كده؟ اقتباس آخر في غاية الأهمية من الترجمة اليسوعية من مدخل إنجيل يوحنا الصفحة رقم 286 بيقول: هذه الملاحظات كلها تؤدي إلى الجزم بأن إنجيل يوحنا ليس مجرد شهادة عيان دونت دفعة واحدة في اليوم الذي تبع الأحداث، بل كل شيء يوحي خلافا لذلك. كل شيء يوحي خلاف انه شهادة عيان دونت دفعة واحدة، بانه اتى نتيجة لنضج طويل. وخلي بالك كلمة نضج دي كلمة شيك بتعبر عن تفاعل هذه الروايات الشفهية مع المجتمع المسيحي ومع كاتب الإنجيل. لابد من الإضافة أن العمل يبدو مع كل ذلك ناقصا. البشرية واضحة ان حتى رغم انه اتكتب في اواخر القرن الاول وقعد فترة طويلة على بال ما كتبه والافكار بتنضج في دماغه علشان يكتب الانجيل وهكذا، رغم كل ده العمل يبدو مع كل ذلك ناقصا. فبعض اللحامات غير محكمة، وتبدو بعض الفقرات غير متصلة بسياق الكلام. يجري كل شيء وكأن المؤلف لم يشعر قط بأنه وصل إلى النهاية. الكلام سرقه ففجأة لقى نفسه لازم نقفل الإنجيل. وفي ذلك تعليل لما في الفقرات من قلة ترتيب. فمن الراجح أن الإنجيل كما هو بين أيدينا، وركز على النقطة دي،
لأن ممكن يكون هذا الكتاب الكاتب الأصلي كتبه ونشره، وبعدين النسخة اللي وصلت لنا في النهاية دي نسخة حصل فيها تنقيح وتحرير كتير. فهو بيقول: فمن الراجح أن الإنجيل اللي هو إنجيل يوحنا كما هو بين أيدينا أصدره بعض تلاميذ المؤلف فأضافوا عليه الفصل 21. فالعلماء بيقولوا الفصل 21 دي إضافة لاحقة، لأن من الواضح جدا إنها مكتوبة بعد ما كاتب الإنجيل ختم إنجيله. فبنلاقي في آخر الإصحاح 20 من إنجيل يوحنا بيقول: وأما هذه فقد كتبت، أنا خلاص خلصت كتابة، لتؤمنوا أن يسوع هو المسيح ابن الله، ولكي تؤمنوا ولكي تكون لكم إذا أمنتم حياة باسمه. فهو ختم الإنجيل، وبعدين فجأة بنلاقي الإصحاح 21. فأغلب العلماء بيقولوا إن الإنجيل كما هو بين أيدينا اللي فيه الإصحاح 21 هذا الإصحاح إضافة لاحقة، ولا شك أنهم أضافوا أيضا بعض التعليق. وفي الآخر بيقول: أما رواية المرأة الزانية، الرواية اللي موجودة في إنجيل يوحنا، فهناك إجماع على أنها من مرجع مجهول فأدخلت في زمن لاحق. يعني قصة المرأة الزانية مقطع كبير في إنجيل يوحنا ده مش من أصل الإنجيل. في النهاية بنأكد على النقاط التالية: اولا احنا ما نعرفش مين هم كتبة الاناجيل، وفي ادلة داخلية بتأكد ان هم مش شهود عيان ولا تلاميذ للمسيح ولا رسله ولا حتى يهود من اصل عبراني كانوا عايشين في فلسطين. تاني شيء ان احنا ما نعرفش اي حاجة عن المصادر والمراجع اللي كتبت الاناجيل استقوا منها المعلومات اللي دونوها في الاناجيل. ثالث شيء ان الاناجيل ما بينها وما بين بعض خلافات كثيرة وتناقضات كثيرة، وده بيوقعنا في المشكلة الإيذائية. الأناجيل اللي شبه بعض بنلاقي قصة واحدة مذكورة في أكتر من إنجيل، لكن في خلافات كثيرة وتناقضات ما بين روايات الأناجيل المختلفة. زي ما قلت في الغالب العلماء بيقولوا إن يوحنا بالنسبة للتفاصيل التاريخية هو الأقل مصداقية، وبعدين العلماء بيفضلوا إنجيل لوقا على إنجيل متى من ناحية التفاصيل التاريخية، وبيفضلوا إنجيل مرقس على إنجيل متى من ناحية التفاصيل التاريخية. وفي نقطة أخرى في غاية الأهمية قبل ما نبتدي نقرأ نص الأناجيل الأربعة، علشان نحاول نستقي من الأناجيل الأربعة المعلومات التاريخية الحقيقية الصحيحة عن يسوع المسيح وعن دعوته ورسالته وأفعاله ومعجزاته وأقواله وتعليمه وهكذا، لازم أولا نتأكد ان النص اللي احنا بنقراه في اي انجيل من الاناجيل هو فعلا نص كان موجود لما كاتب الاناجيل كتب انجيله. على سبيل المثال احنا لسه قاريين اقتباس بيقول ان قصة المرأة الزانية قصة تم اقحامها في انجيل يوحنا، والكاتب في الاصل لم يكتب هذه القصة. فبالتالي دي نقطة في غاية الاهمية، ان احنا بنقرا حاليا من ترجمة اسمها ترجمة الفان دايك، وراجع فيديوهات مدخل الى دراسة الكتاب المقدس. ما ينفعش تكمل الفيديوهات لغاية هذه الدرجة وانت لسه ما سمعتش فيديوهات مدخل الى دراسة الكتاب المقدس. لما نيجي نقرأ مثلا نص موجود في متى ومرقس ولوقا، لازم نتأكد اولا هل متى دون هذه القصة بهذه الطريقة، وبعدين لما نلاقي اختلافات وتناقضات هنرجح انهي قصة في انهي انجيل على الاناجيل الاخرى. على سبيل المثال في قصة مذكورة في انجيل مرقس ومذكورة ايضا في انجيل متى، لكن القصة فيها تفصيلة معينة، اختلاف ما بين اللي موجود في مرقس وما بين اللي موجود في متى. القصة بتحكي ان المسيح كان بيتجول في بعض القرى ومدن بني اسرائيل، وبعدين في مرقس 6:5 بيقول: ولم يقدر، اللي هو يسوع المسيح، ولم يقدر أن يصنع هناك ولا قوة واحدة غير أنه وضع يديه على مرضى قليلين فشفاهم. نفس القصة موجودة في إنجيل متى في الإصحاح 13 العدد رقم 58 بيقول: ولم يصنع هناك قوات كثيرة لعدم إيمانهم. يبقى أنت لما تيجي تقارن النص اللي موجود ما بين إنجيل مرقس وما بين إنجيل متى بتلاقي خلاف مهم جدا. مرقس بيقول: ولم يقدر أن يصنع هناك ولا قوة واحدة. متى بيقول: ولم يصنع هناك قوات كثيرة، يعني عمل بعض القوات لكن مش كتير.
مرقس بيقول ولم يقدر، ما قدرش، فدي فيها معنى هو كان عايز بس في حاجة منعته، ما قدرش، كان يريد لكن لم يكن عنده القدرة أن يحقق إرادته. وبعدين ولا قوة واحدة ولا حتى قوة واحدة ما قدرش. في متى بيقول هو عمل بس مش كتير. هنصدق مين فيهم؟ أول حاجة بنعملها بنتأكد هل احنا بنقرأ النصوص دي صح؟ بنرجع لحاجة اسمها علم النقد النصي، بنتأكد ان النص اللي احنا بنقراه ده هو اقدم واصح نص موجود في المخطوطات. وارجعوا الحلقات اثبات تحريف الكتاب المقدس، وارجعوا الحلقات مدخل الى دراسة الكتاب المقدس. لما بنتأكد ان النص ما فيهوش تحريف، وان الشكل اللي احنا بنقراه ده هو اللي موجود في اقدم المخطوطات، وفي تناقض واختلاف ما بين الاتنين، احنا بنقرا ما بين مرقس ومتى. زي ما قلنا ان اغلب العلماء المؤرخين بيفضلوا مرقس على متى، وبيبرروا ان متى حاول يحسن صورة يسوع انه لم يقدر ان يصنع ولا قوة واحدة. قال لك لا، هو عمل قوات بس مش كتير لعدم ايمانهم. في قصة اخرى مشهورة جدا موجودة في الاناجيل الاربعة، ان بعد معجزة معينة المسيح بيسأل تلاميذه هم الناس بيقولوا عني انا ابقى مين؟ وبعدين بيقوم سائل بطرس طب انت يا بطرس تفتكر انا مين؟ فبطرس بيجاوب على المسيح اجابة مختلفة في الاناجيل الاربعة. في انجيل متى 16 بطرس بيقول انت هو المسيح ابن الله الحي. في مرقس 8:29 بطرس بيقول انت المسيح. في لوقا 9:20 بطرس بيقول مسيح الله. وفي يوحنا 6:69 بطرس بيقول أنت المسيح ابن الله الحي. فبالتالي بقى عندنا من الظاهر من النص اللي احنا بنقراه من ترجمة الفان دايك، لما نقرأ القصة دي من الأناجيل الأربعة بنلاقي ان في 3 إجابات: أنت هو المسيح ابن الله الحي، أنت المسيح مسيح الله. أول حاجة لازم نتأكد هل النص اللي احنا بنقراه في ال4 أناجيل هو أقدم وأصح نص موجود في المخطوطات. بنجد ان النص في انجيل يوحنا 6:69 ده نص تم تحريفه في المخطوطات المتأخرة، وان اقدم المخطوطات مش بتقول انت المسيح ابن الله الحي، ده بيقول حاجة تانية. فلو فتحنا ترجمات اخرى هنلاقي ان اقدم وصح المخطوطات في يوحنا 6:69 بتقول انت قدوس الله. فبقى عندنا 4 اجابات: أنت هو المسيح ابن الله الحي، أنت المسيح مسيح الله، أنت قدوس الله. أغلب العلماء بيختاروا ما بين مرقس ولوقا ويوحنا، وبيقولوا إن إجابة إنجيل مرقس إجابة خاطئة، وإن ما كانش المفروض بحسب السياق اللي احنا نعرفه من دعوة المسيح ومعرفة التلاميذ لدعوة المسيح ان بطرس يكون عارف هذه الاجابة قبل الصلب والفداء. هقول مرة تانية، العلماء ليه بيرفضوا ان بطرس ممكن يكون قال انت هو المسيح ابن الله الحي؟ النقاد المؤرخين لان من خلال قراءة الاناجيل ومعرفتهم لدعوة المسيح ومعرفة التلاميذ لدعوة المسيح، واضح ان اغلب التلاميذ او التلاميذ ما كانش عندهم علم بالمسيح ودعوته ورسالته. فبالتالي إجابة بطرس في إنجيل متى أنت المسيح ابن الله الحي دي بتدل كأن بطرس عارف الصلب والفداء والإيمان المسيحي والكلام ده كله، وده المفروض ما تمش إعلانه غير بعد القيامة. فبالتالي بنجد في كتاب مدخل إلى النقد الكتابي للمهندس رياض يوسف داوود بيقول إن شهادة بطرس في إنجيل متى تدل على أنه كان قد فهم آنذاك سر يسوع، وهذا ما يناقض صورة 12 في الأناجيل، لأنهم لم يكونوا يعرفون هذا السر قبل القيامة. فيمكن القول ببساطة إن كاتب إنجيل متى سجل اعتراف بطرس مفسرا في ضوء القيامة. يعني الكلام ده بطرس ممكن يكون كان عارفه لكن بعد القيامة، لكن الواقعة بتقول ان المسيح سأل بطرس الكلام ده قبل القيامة. يبقى ما ينفعش بطرس يكون قال انت المسيح ابن الله الحي. لازم نأكد رواية اخرى موجودة في الاناجيل التانية،
يا إما رواية يوحنا أو لوقا أو مرقس. احنا بإذن الله عز وجل من الفيديو القادم هنبتدي نقرأ بعض الفقرات من الأناجيل الأربعة علشان نبتدي نشوف تصور للمسيحية في زمن المسيح عليه السلام. لكن عاوزكم تاخدوا بالكم من هذا الأسلوب اللي احنا بنتعامل من خلاله مع الأناجيل الأربعة. الأناجيل الأربعة فيها بعض المعلومات التاريخية لكن ليست لها تمام المصداقية والموثوقية، وما بين الأناجيل الأربعة اختلافات ظاهرة وتناقضات، فبالتالي بنحاول على قد ما نقدر نرجح ما هو أقدم وأصح شكل أو أقدم وأصح رواية مدونة في الأناجيل الأربعة. غالبا يوحنا بنفض له، وغالبا متى بنفض له، وغالبا بنرجح ما بين مرقس ولوقا. هذا طبعا بعد التأكد من ان النص اللي احنا بنقراه هو اقدم واصح شكل للنص موجود في المخطوطات، مش شكل محرف مؤخرا. انا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو كان الفيديو عجبك لايك وشير وسبسكرايب، ولو تقدر تدعم وترعى محتوى القناة زور صفحتنا على باتريون، هتجد الرابط اسفل الفيديو. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مش مشكلة. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.